احنا دلوقتي هنتكلم فني. مؤشر اللي انا حاطه قدامك على الرسم دلوقتي ده مؤشر اسمه سوبر ترند. من التقنيات اللي المفروض تتابع بيها الذهب. اول حاجه تحدد الاتجاه، تاني حاجه تحدد مستويات الدعوم والمقاومات الرئيسيه. اي حد يقول لك حاجه غير كده ما تصدقوش. مهما تشقلبنا في الماركت بتاعنا، انت المفروض بتحدد حاجه اسمها الاتجاه، صاعد ولا هابط. احنا هنا لو تاخدوا بالكم انا شغال على اطار الخمس دقائق. انا كلعبه مضاربه بقى، انا باخد التحركات خلال اليوم، فلازم اليوم يبقى قدامي المفروض كده عشان اشوف السوق بيتحرك ازاي. ده امبارح السوق فتح بجاب، هبوط صعود هبوط صعود، السوق خلص وبعد كده السوق بعد كده بدأ ينزل. فلازم احدد الاتجاه. الاتجاه امبارح كان صاعد، واتجاه النهارده بدأ ينزل. لازم احدد القمم والقاعان الرئيسيه، ودي اول خطوه لازم تعملها. انا بادئ تداول النهارده، ده اليوم بتاع النهارده. الخط اللي مرسوم قدامي ده بيقول لي ان ده الحد الفاصل ما بين امبارح والنهارده. تمام. بتجيب الخط ده منين؟ ايفنت تحت اخر نوع، بتضغط دبل كليك في اي حته في الشاشه او كليك يمين سيتنجز، بتيجي على اخر واحده الايفنت اهو. الخط ده بتضيفه من هنا السيشن بريكس. ده الفرق من امبارح اللي هو يوم 11 والنهارده اللي هو يوم 12. طيب، لما تيجي تبص على حركه السوق، ده امبارح ده النهارده ده كده امبارح، ببص على ايه؟ اهم حاجه عندي دي ودي. دلوقتي ليه اهم حاجه عندي دي ودي؟ دي اخر قمه، كسرها معناها السعر بدا يعمل قمه اكبر، فده معناها انها انا في حاله صعود، فرسم خط عليها. انا من غير ما اعمل اي حاجه، لا هحط مؤشرات ولا بعمل اي حاجه، انت بتحلل فني لازم تحط مستويات رئيسيه للحركه. دي اعلى قمه وصل لها السعر امبارح. انا بتريد دي تريدنج، دي تريدنج يعني شغال يوم بيوم بشوف الماركت بيديني ايه، مش شغال على تايم فريم كبير بتحليل اساسي وبخش استثمار في الذهب. انا بلعب مضاربه. النقطه الثانيه دي، فاكرين دي اسمها ايه؟ الريفرنس بوينت. دايما لما السعر بيبقى طالع كده، ركز على القيعان دي. لما السعر يبقى نازل ركز على القمم دي. ده بنسميها ريفرنس بوينت. ليه؟ لما السعر بيكسرها معناها حصل اختلال في هيكلية السوق، ماركت ستراكشر شيفت، معناها كده بالانجلش عشان الناس اللي هتقرا كتب متعلقة بالتحليل الفني او بهيكل الماركت. فعندنا بنسميها كسر في هيكل السوق. هيكل السوق مبني على القمم والقيعان. ده في صلب التحليل الفني للحركه بتاعت الشارت. القمم والقيعان دي هي اساس الحركه بتاعتك. انا ما جبتش سيره مؤشرات لغايه دلوقتي نهائي، احنا بنقرا حركه ماركت بس. كل ما السعر يكسر قمه، دي كسر بنيه سوق في الاتجاه بتاعي، يعني الاتجاه عندي صاعد، فكسر القمم يدعم وجهه النظر الصعوديه. فلو الاتجاه صاعد كسر القمم امان، دوس انت معاك. طيب، في الهبوط عينك بقى على الريفرنس بوينت او على القيعان اللي السعر بيرسمها، لان لما السعر ينزل كده معناها ان لو اتكون قاع جديد معناها ان القاع ده هيبقى اقل من ده. ليه؟ لان ده اتكسر. فدي اول اشارات او اول مسمار يتدق في نعش الاتجاه، ان القاع من القيعان اللي بتترسم واحنا صاعدين دي اتكسر. وصلت كده؟ شهاده اسمها السي اف تي اللي كانت عليها في الاول، دي شهاده محلل الفن. تمام كده فهمناها. يبقى ادور على ده وادور على ده. السعر بدأ بكسر اللي فوق، الحياة حلوة، يلا نكمل ونشوف كده. الاتجاه عندي صاعد، جه وهو نازل كسر تاني، حط شد خط كده اتكسر تاني. تعرف منين ان الخط اللي انت رسمته صح ولا لا؟ والسعر نازل هيقف عندك. شايفين اللي حصل هنا؟ كده معناه ان السعر شايف الخط، انت مش راسم خط بالقلم خلاص. عينك السعر وهو ماشي بيعمل ايه. السعر شايف حاجة هنا انا مش شايفها. انا رسمت خط، جميل، انت شاطر حلو، وبعدين السعر نازل، عدى عليه، لا انا وقفت هنا شويه، وقف بعد كده طلع تاني، بعد كده نزل، بعد كده طلع. الشموع يا جماعه اللي الشرط بيرسمها مش اعتباطا، مش اي حاجه وخلاص، لا، دي بتحكي قصه في حدوته حصلت هنا. السعر كسر الاول، بعدين طلع تاني، بعدين نزل، بعد كده طلع، بعد كده نزل، خد واحد اثنين ثلاثة أربعة 5 دقايق بياخد قرار عند الخط. يبقى معنى كده إن الخط ده خط مش عادي. بعد ما كده قال أوف أخيرا بقى، وقام نازل كده، وجهة النظر اتغيرت تماما.
وقف هنا شويه عشان كان وقف هنا قبل كده، وقف هنا قبل كده، يبقى معنى كده ان دي منطقه ازدحام سعري. يعني ايه ازدحام سعري؟ السعر وقف في المنطقه دي قبل كده، وقف تاني هنا، وقف تاني هنا، يبقى السعر بيحب يريح في الحته دي. في حاجه هنا انا مش شايفها، منطقه مهمه، فده من الحاجات اللي لازم تاخد بالك منها والسعر بيتحرك. يبقى انا كده ركزت على الاتجاه العام للحركه، ركزت على القمه الرئيسيه، وركزت على القاع اللي هو الريفرنس بوينت، القاع الرئيسي، وببص اشوف السعر عمل ايه. السعر هنا رجع تحت القمه الرئيسيه اللي هو كسرها ورجع تاني، يعني في تراجع، وانا لسه لغايه دلوقتي بتفرج. ايه اللي حصل بعد كده؟ جه وقف هنا في النص. لما ابص على مناطق الازدحام السعري، اي منطقه السعر بيتحرك كده وقف في النص، بعدين اتحرك ووقف في النص، الحته دي ما تعديهاش. هي صحيح مش مستويات قويه ومش مستويات مهمه، بس مناطق احطها في الاعتبار، خاصه وان السعر نازل وقف فيها برضه. لكن بعد كده ايه اللي حصل؟ ببساطه تبص كده على حركه السعر، كسر القاع. كسر القاع ده بيحكي بقى افلام كتير. سعر نزل بعد ما كسر، وقف شويه، رجع اختبر الخط اللي انا كنت مستنيه يحصل هنا. ما انا فوق كنت مستني الخط يختبر ويطلع. خلي بالك انا بحلل على اللي حصل النهارده، مش محضر الكلام ده من شهرين ولا حاجه، ده دلوقتي اللي احنا قاعدين بنتكلم فيه. وقعد بيتست، وايه اللي حصل بعد كده؟ السعر نزل. يبقى معنى كده ان فكره كسر الهيكل، وفكره الدعوم والمقاومات، فكره المستويات اللي السعر بيرسمها، بتحدد لي وجهه النظر العامه بتاعه السوق رايح فين. ودي نقطه مهمه جدا. من ضمن الحاجات المهمه اللي تاخد بالك منها وانت ماشي على الشارت، الاخبار دي بتتجاب منين؟ طبعا انت عندك، لسه محذرك من اخبار كتير مهمه. الذهب بيتاثر بشكل كبير باخبار الدولار. طب اجيب الاخبار ازاي على الرسم؟ كليك يمين، تنزل تحت على سيتنجز، ايفنتس، اخر واحده ايكونوميك ايفنتس، تقريبا اسمها اخبار اقتصاديه لو انت عامل البرنامج بالعربي. تمام، بس البرنامج لما بعمله بالعربي بيشقلب لي كل حاجه من الشمال لليمين وانا حافظ مكانها بالعربي. فهو يعني انا مش بشرحها انجليش استعراض، بس عشان اتعودت عليها كده، لان هو كان في الاول انجليزي بس، بعد كده لما بقى عربي اتقلب كل الكلام ده، اليمين بقى شمال والشمال بقى يمين. فلو انت حافظه انجليزي اشتغل عليها انجليزي. عرفنا مكانها، هيجيب لك كل اخبار الدولار، هتلاقيها موجوده تحت، تقف عليها تعرف الخبر. عشان كده انا كتبت لك اسماء الاخبار بالانجلش اللي هي الخاصه باخبار التضخم، فانت عارف ان في كارثه هتحصل هنا، فانت عارف الخبر هيحصل فين. والخبر مشي زي ما الاتجاه بيقول، السعر صعد، كسر، اعاد اختبار، ونزل. لعبة التعامل مع المستويات معمولة في ورشة عمل كاملة، كيف تتعامل مع المستويات من الألف إلى الياء. تمام، كل اللي أنا بشرحه ده من أبو بلاش، وحتى الحاجات اللي بفلوس هديك طريقة النهاردة تستخدمها ببلاش يا أستاذ يوسف، بس ما تقولهاش لحد. طيب، هل السوق بيتحرك من أول اليوم لآخره زي بعض؟ لا، السوق بيتحرك في حاجة اسمها الفترات. يعني اول السوق بيبقى فيه اسيا هي اللي شغاله، او بورصه طوكيو، بعد كده لندن، وبعد كده نيويورك، وفي سيدني في الاول بس احنا ما بنحسبهاش. شكرا يا استاذ سمر، والله غرقت لي الصفحه واحده. اعرف التوقيتات منين؟ ركز معايا كده على اللي انا هعمله دلوقتي. كليك يمين، اسف، كليك يمين ايه، فوق انديكيتور، واكتب تريدنج اس تريدنج سيشن. اللي وصل للخطوه دي كده تدي رقم واحد. مفيش ابطا من كده، انا ماشي خطوه خطوه. هعيد ايه؟ انا لسه ما قلتش حاجه. هتكتب تريدنج اس تريدنج سيشن. ايه التريدنج سيشن ده؟ اضغط على تريدنج سيشن، ده بيقول لك توقيتات السوق. هتلاقيه عمل لك ثلاث الوان كده جميل، اللي هو يقول لك مين بيتريد فين. لو احنا عايزين نفتح اول واحده اللي هي النيم، دي طوكيو، اللي هي البورصه الاسيويه او الفتره الاسيويه. دي الفتره اللي احنا كلنا نايمين فيها لغايه الفجر تقريبا، ده لغايه الساعه 7 توقيت جرينتش، لغايه الساعه 10 الصبح، ده كده طوكيو، اللي هي بنسميها بورصه طوكيو، اللي هي الفتره بتاعت الصين واليابان والحتت دي. دي عاده بتبقى فتره شبه ميته. البهاريز كلها فين؟ في لندن، اكبر بورصه في العالم بورصه لندن، وبيخش معاها نيويورك تاني اكبر بورصه. فانت عندك فتره لندن واخده حته من اسيا ساعه، واخده 4 ساعات من امريكا. دول الفتره اللي فيها حركه، فيها سيوله.
فهعمل ايه؟ اجي فوق على تريدنج سيشن ده وادوس على علامه الترس بتاعته والغي الاسماء بقى، ما انا خلاص عارفها، عشان ما تعملش شخبطه على الرسم، واطفي طوكيو واطفي نيويورك. مكتوب هنا طوكيو، مكتوب هنا لندن، ومكتوب نيويورك، فهطفي الثلاثه. يبقى عندي ايه؟ لندن بس. يبقى دي كده الفتره اللي انا مستني فيها الحركه. ما انا مش هاخدش حركه زي دي واقعد ابيت جنبها، ما انا عايز السوق يتحرك. ليش لندن اكبر بورصه؟ عشان هي اكبر من، يعني اكبر سوق اقليمي بيحصل فيه تداولات في العالم، حظها دي كده. ليه السعوديه اكبر دوله بتصدر نفط؟ عشان عندها نفط في ارضها. نفس الكونسيبت. لندن اكبر بورصه عشان اكبر مكان او اكبر بورصه بيتم فيها تداولات الاسواق الماليه عموما. فاكتر وقت هي بورصه لندن. وقتها الحمد لله الوقت بتاعنا من 10 الصبح لغايه الساعه 6، اللي هو الوقت بتاعنا احنا، اللي احنا صاحيين فيه والحياه جميله، لا انا محتاج اصحى في نص الليل ولا اصحى الفجر عشان اتريد. امم تمام. تاني بسرعه كده الحته دي، انديكيتور. هكتب تريدنج سيشن، تريدنج SESS، بس هتلاقي حاجه اسمها تريدنج سيشن، تضغط عليها تيجي لك المؤشر الكبير اللي فيه كل حاجه، هيفتح لك الثلاثه. احنا هنلغي واحده. لا هنلغي لندن، لا لندن مهم. هنلغي طوكيو ونطفي نيويورك، نطفيها بس مش هنلعب في حاجه تاني، ونخلي لندن. ليه كده؟ عرفنا الحته اللي فيها الحركه. فانا لما ابدا اتداول، انت بتبتدي تداول الساعه 9 الصبح مثلا. 9 الصبح دي يعني انت هنا مثلا او هنا، يبقى ده اللي فاتك في اليوم. عندك اليوم اللي فات شفت القمه، شفت القاع الاخير، شفت القاع ده الاخير ده كمان، ده هتاخده كانه مستهدف بالنسبه لك، ده نقطه مهمه. فدايما تبص على اليوم اللي فات عشان تحدد المستويات الرئيسيه اللي هتتحرك عليها خلال اليوم. لغايه هنا الناس معايا؟ يبقى حددنا التوقيت وحددنا المستويات وحددنا اتجاه. طيب، من الادوات المهمه لو انا بالنسبه لي صعب افلتر بقى الحركه من غير برضه مؤشرات، او لسه ما كنتش حطيت مؤشرات، من ضمن المؤشرات الجميله جدا مؤشر السوبر ترند. اعداداته كام؟ سوري، 10 5. مؤشر السوبر ترند بصراحه انا ما كنتش بستخدمه، انا كنت من الناس اللي بتحب الموفينج افريج. اللي حببني فيه بصراحه استاذ وائل. فممكن نديله الميكروفون يشرح لنا بسرعه فكرته، ويقول لنا على فكره صغيره ازاي اقدر استخدم السوبر ترند مع المستويات بس، ويخلينا ناخد منه صفقات كويسه. اتفضل يا استاذ وائل. يعني سوبر ترند هو باسم الاسم بيحكي عن حاله، انه بيساعدك تنتقي الاتجاه العام. فالمنطق تبعه انه هو بياخد شيء اسمه افريج ثرو رينج اللي هو الاي تي ار. اي تي ار يلي هو متوسط الحركه. مثلا جينا نحن طلعنا على اخر 14 شمعة لورا، جيت انا قست المسافه بين اعلى نقطه وادنى نقطه بكل شمعه، جمعتهم وقسمتهم على 14، بيطلع لي المعدل تبع الحركة بين الهاي واللو. ده الشمعة يعني الرينج. هذا الرينج بجي أنا هون في شيء اسمه مالتيبلاير. يعني أنا بعمل له يعني بضربه ب فاكتور معين، يعني بضربه بضعف مضاعف. بضعفين، بضاعف هذا الرقم. فأنا أعتبر أنا عندي الرينج هو $5. على $5 أنا بحط 3 مالتيبلاير، يعني أنا صار عندي $15. فبيجي أنا على السعر الوسطي تبع الشمعة وبضيف عليها او بنقص منها $15. فبالتالي انا عم بوصل شو عم بعمل بهالطريقه، عم بحط لإلي مثل حد. عم بقول اليوم اذا هالحد تراجع، يعني اذا السعر تراجع من مستوى الحالي هذا الحد المعين اللي هو متواصل، ساعتها انا عم بصير في عندي تغيير بالاتجاه او بدايه مثلا اتجاه جديد، مثل اللي عم نشوفه مثلا حاليا على الذهب كيف عم يكسر 4696. إذا نطلع اليوم على الخمس دقائق شو أعطاك السوبر ترند؟ أعطاك دخول تقريبا عند 4670، خروج على 4740، بعدين دخول بيع على 4740، والخروج منها حاليا على 4696. هلا في ناس مثلا تستعمل أيضا إعادة اختبار دعوم مقاومات، يعني الدعم كان على 4640، لما أعاد اختباره ممكن بعض الأشخاص تتخارج هوني. فبالتالي
عم يجرب يعطينا هو، او نحن اكثر شيء بنستفيد منه وقت يكون في حركه اتجاهيه. هذا المؤشر اذا نجي نحن بنعيد اختباره على 20 سنه عنده نسبه نجاح 33%. فبالتالي شو بيعني؟ يعني تقريبا انا من كل 10 صفقات في 3 صفقات بيروح بحركه اتجاهيه، او سعر الاغلاق بيكون، او سعر الانعكاس بيكون عم بيبتعد بشكل ملحوظ عن السعر الاول اللي دخلني بالصفقه. فبالتالي انا شو بدي اجرب اعمل لحتى احسن فرصي بالربح عليه؟ بدي اتداول عليه لما يكون في افتتاح جلسات تداول معينه، مثل اللي كان تحدث عنها استاذ وليد، نيويورك سيشن مثلا، او يوروبيان سيشن اذا انا عم بتداول على الداكس الالماني، او عم بتداول على اليورو او على الجنيه الاسترليني. بروح على مؤشرات الأسهم الأمريكية إذا أنا مثلا عم بتداول ناسداك داو جونز خلال الفترة الأمريكية. فبالتالي كل ما أنا كون عم بتراجع أو عم ببتعد عن الفترات اللي ممكن يكون السوق فيها ميت أو حركاته قليلة، كل ما بكون أنا عم بزيد فرصي بالربح إذا رح آخذ الصفقات اللي بوقت بيكون في حركة. ف- فهو بيساعدنا جدا انه نحن يا ندخل على اساسه، او في حال كان في عندنا سيت اب معين، كسر دعوم او مقاومات معينه ادخلتنا بصفقه، او باترن معين. في كثير اشخاص بتستعمل اي سي تي او مستويات سيوله معينه، عند كسرة بدها تعرف كيف تعمل تريلينج او كيف تتبع الاهداف الخساره تبعها. ايضا للتريلينج السوبر ترند جيد جدا. ففي كتير استعمالات انا بستعمله من الناحيه الاحصائيه ايضا. فبالتالي بيعطينا شوي فرص انه نحن نكون داخلين باتجاه وماشيين معه. الشيء الاحسن انه اذا شايف السوبر ترند مثلا صاعد، ما تاخذ صفقة معاكسة غير ما تكون صار في مثلا حركة قوية مثل اللي شفناها، مثلا الحركة العنيفة اللي شفناها على الصوب ال 4640. يعني هون شو كان عم بدلنا؟ السوق عم بينزل شوي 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 شوي، عم بيجرب يروح للإمبالانس، يعني لعدم توازن، توازن عدم توازن توازن، من بعدها صار في عدم توازن قوي جدا. فعل أوامر كثيرة في الماركت فرضت هذا الارتداد اللي شدناه من 4640 ل 4697. فعدة أمور في محاضرات كتير تكلمنا فيها أنا وأستاذ وليد عن سوبر ترند، ممكن تكونوا عم تستفيدوا. جميل. ركزوا معايا بقى عشان هنحل دلوقتي المشاكل اللي اتكلم عليها استاذ وائل واللي حليناها انا والاستاذ وائل اصلا قبل كده. بس معايا كده فهمنا السوبر ترند، وعرفنا ان هو من الفلاتر القويه جدا. الناس سامعاني؟ لسه احنا هنخش في التقيل، لسه احنا كل ده لسه بنمهد، اللي فات ده كله كان تمهيد. حلو قوي. دلوقتي استاذ وائل قال معلومه قويه جدا، نسبه نجاح المؤشر 33%، يعني تلت صفقاتك بس بيظبطها، تلتين بيعك. ليه؟ عشان الماركت ما بيمشيش في اتجاه على طول، فانا عايز اصطاد اتجاه. المؤشر عباره عن فلتر، طول ما هو لونه هو طبعا بيجي لك احمر واخضر، انا عملت ازرق عشان يبقى شكله باين. فطول ما هو بيديك احمر فوق الشرط يبقى معناه ان الاتجاه هابط، فدور على بيع بس. الاتجاه صاعد بيبقى مترسم من تحت، يبقى كده ندور على شراء بس. فيبقى اي تحركات هبوطيه يبقى ده هبوط تصحيحي والسعر هيكمل شراء. طب ماذا لو استخدمت اتنين سوبر ترند، وجيت على السوبر ترند التاني خليته 14 3، يعني بقى ابعد. لازمه الحركه دي ايه؟ هخلي السوبر ترند يفلتر نفسه، لما الاتنين يبقوا ازرق اشتري، واحد ازرق وواحد احمر يبقى انا كده في حركه تقريبا عرضيه ما تخشش. الاتنين احمر بيع. الاول والتاني هم مكتوبين هنا، هو اللي بيسالني على الارقام 15 5 و14 3. حلوه الفكره دي. اللي موافق يكتب لي رقم واحد، اللي موافق قوي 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 يكتب لي 3 واحد. برضو مش كفايه. السوق قوي ولا ضعيف؟ وانا كده فلترت فلترين، حطيت واحد اتنين تلاتة. طب ماذا لو ضفت كمان ار اس اي؟ الار اس اي ممكن يقول لي اذا كان السوق ضعيف ولا قوي. طيب كده احنا هنضيف 4 مؤشرات. اي حد حسابه
فري ما بيقدرش يضيف اكتر من مؤشرين بس على التريدنج فيو. صح الكلام ولا كلامي غلط؟ فانت لازم يكون حسابك بريميوم. انا حسابي هنا بريميوم، ممكن اضيف لغايه 45 مؤشر، ما عنديش مشكله. بس الناس اخرها مش هتعرف تضيف الثلاث مؤشرات دول. انا لسه كمان عايز اضيف لك ار اس اي. صح، اعداداتهم 10 5 مكتوبه هنا. فاكتور والاي تي ار. الاي تي ار اللي هو افريج ترو رينج، متوسط المدى الحقيقي ال 10 شمعات مع مالتبلاير مع معامل 5. وده مع معامل 3. 3 قريب من حركه السعر و5 بعيد عن حركه السعر شويه، عشان اجيب المدى القصير للمتوسط. دول الاعدادين بتوع السوبر ترند. كده عندي 2 سوبر ترند ومؤشر تايم، وعايز اضيف ار اس اي، يبقى كده 4. هل الحسابات المجانيه بتتيح ده؟ ايوه، تقعد تخفي وتظهر وتخفي وتظهر. لا، انا هقول لك الغيهم هم. ماشي يا معلم. ايه رايك في المؤشر ده؟ طيب انا عملت لكم مؤشر عامله من فتره. المؤشر ده عباره عن 2 سوبر ترند وار اس اي تحت، وويندو بتعمل لك التايم، وكلهم السعر الشرط بيشوفهم مؤشر واحد. ضحكنا على تريدنج فيو وخلي الفقير ياكل زي ما بيقول. ادي المؤشر مجانا بالشرح بتاعه، بالفيديو بتاع الشرح بتاعه، انا والاستاذ وائل شارحين المؤشر واستخداماته، طريقه تسطيبه، بكل اعداداته. وبيشتغل بس لما تضغط على الزرار ده يوز اون شارت. اول ما تضغط عليها بيفتح لك شارت جديد في المؤشر بالكامل قدامك على الرسم، متلون بكل اعداداته اهو. مش محتاج تحط اي حاجه على الشرط، هو فيه كل حاجه. اول حاجه التايم ويندو مظبوطه من الساعه 6 للساعه 18. انا عاملها من 6 ل 18، اللي هي من قبل اوروبا بشويه. وفيها 2 سوبر ترند بالاعدادات. اول ما تضغط عليه دبل كليك تقدر تغير الاولاني وتغير التاني وتغير التايم ويندو وتغير الار اس اي كمان اللي موجود تحت. والستايل تلعب في الوان كل حاجه كانك ضايف المؤشرات من عندك. وكلهم مؤشر واحد بس. ممكن تضيف موفينج افريج كمان، يعني عندك مؤشر 8 فوق البيع. هم. تاني، ايه هي اعدادات السوبر ترند اهي والله. 14 2 10 5. وعايز تلعب في اعداداتهم، انا فاتح لك انك تلعب في اعدادات. دي الاعدادات الافتراضيه اللي انا حاططها. وعايز تغير الويندو موجود. وممكن تلغي الويندو لو مش عايزها. لو انت عايز تشتغل اسهم، مؤشر بيشتغل على الاسهم وعلى الفوركس وعلى الكريبتو وعلى كل حاجه في الماركت. في الذهب اظبطه دايما على التوقيت ده، لان ده التوقيت اللي المفروض فيه الحركه وببلاش. ومن اللينك اللي عندك ده تقدر تضيف المؤشر. هيفتح لك الصفحة دي فيها المؤشر شرحه بالعربي بالكامل، بالقيود بالتحذيرات بكل حاجة بكل اللي انت عايز تعرفه. وهتلاقي مؤشر تاني. انا عامل 4 مؤشرات وهدوم لكم كلكم دلوقتي. وفيديو شرح بالتفاصيل للمؤشرات واستخداماتها. تضغط عليه يفتح لك فيديو اليوتيوب بتاعي انا والاستاذ وائل اللي شارحين فيه المؤشر بالتفصيل بالتطبيقات بتاعته. يبقى انت كده عندك مؤشر تحطه قدامك على الشارت بيفلتر لك الحركه. في بيع يبقى الاثنين احمر، في شراء يبقى الاثنين. مؤشر مساعد، مش هقول لك بيديك توصيات، بس على الاقل بيعرفك الدنيا فيها ايه. لما تحط خطوط، ترسم، تحلل، تبقى فاهم الدنيا فيها ايه، تقدر تحدد المناطق اللي انت المفروض هتشتري وتبيع فيها. طب لازمه الار اس اي ايه؟ طول ما السعر بيتحرك في النص ما بين ال 40 وال 60 يبقى الاتجاه عندك ضعيف. بتخش امتى الصفقه بتاعتك؟ لما يكسر لتحت بقوه. لما يعدي هنا ال 40 او يعدي ال 60، لما يكسر تحت. يعني ادي اشاره، ادي الثانيه، والكلام ده مشروح في الفيديو بالتفصيل هنا. دي كانت دخلت بيع، دي كانت دخلت بيع، دي كانت دخلت بيع، وكل بيعه خدت منها جزء كويس. لغايه فين؟ لغايه اقرب مستوى دعم او مقاومه ظهر في اليوم اللي قبله. الناس عايزه تشوف الباوند مش مصدقاني اهو. شغال. شايفين لما الحركه كانت عرضيه اداك نص ازرق نص احمر، نص ازرق نص احمر. مفيش تداول، تخبط راسك في الحيط. مفيش سوق. ادي لقطه فيها سيوله، ادي مؤشر، ادي حته شراء، ادي حته تانية شراء. ادي دي نص ونص ولا اي حاجه. دي ادي الحته اللي كان فيها حركه، الحته اللي ما فيهاش حركه اداني نص ونص. دي بيع. ينفع؟ ها؟
نجرب على حاجة تانية. ناسداك، أسهم أمريكية. فكرة المؤشر مبنية أنا والأستاذ وائل، عشان ما نهدمش حقه زي ما بنقول. بصراحة هو اللي عرفني على المؤشر وهو اللي عرفني على الفكرة. نحن واحد يا أستاذ وليد.